يجب أن تقوم الأسرة بدورها في حماية أفرادها بتوعيتهم وتربيتهم وتوجيههم، وكذلك بالمتابعة. فعليه أن يتابع أفراده، يسأل، يتابع بعض الأعمال، أين ذهب، من كان معه، ماذا يقرأ، ماذا، وهكذا ندخل إلى أفكار أبنائنا. نعم، يعني بعض الأسر تجد الأب والأم يعيشون في عالم، والأبناء والبنات يعيشون في عالم آخر. نعم، ممكن الأب يجلس أيام ما شاف ابنه ولا تكلم معه ولا سأل عن شيء، هذا غلط. وقد يعني يقع الابن مع أصحاب، قد تأتيه رسائل في جواله، قد يسمع أشياء إما في الغلو والتشدد والانحراف والتكفير، وإما في الانحلال والتمييع والتضييع، وهذا كله مشاهد، كله مشاهد. شوف بعض الشباب الآن بدأ يتفسخ، يلبس بنطالا مشققا. سلامات يا وليدي، ما عندك فلوس أشتري لك بنطال جديد. صار البنطال المشقق المخرق صار الآن موضة، شيء عجيب. رأيت أحد الشباب بنطلونه يكاد يسقط، اي والله يا اخوان يكاد يسقط. قلت له يا ولدي انتبه، ترى البنطلون بيطيح الحفة، انتبه. قال ها لا ما يطيح. قلت شلون ما يطيح؟ عيب، عيب تمشي به قدام الناس، والله عيب. فهذيك المرة أنا ما كنت صراحة أدري يعني إن هذا موديل يعني، لكن انتبهت أثناء الكلام، ولأن الشعر ما شاء الله كان مثل الشجرة، فأشكال غريبة. هذا الآن موجود. بعض النساء الآن مسكينة تظن أن السعادة في التبرج، فإذا الأسرة انتبهت لأحد أفرادها أن يفعل مثل هذه الأشياء فليتابعونه، ليتكلموا معه. يا ولدي هذا الشيء ما يصلح، يا بنتي هذا الشيء ما يصلح. يأمر بالصلاة، يأمرون بالمعروف، ينهون عن المنكر، يكونون قريبين من أبنائهم، يحاورونهم، يناقشونهم. نعم، بعض الأبناء والبنات اليوم يشتكون، يقولون بيتنا ما فيه حوار، ما فيه نقاش، بيتنا ثكنة عسكرية، بيتنا ثكنة عسكرية، أوامر، مع احترامنا للأوامر العسكرية، لكن يقصدون يعني أن ما فيه مناقشة، ما فيه حوار أبدا. وبعض الآباء مصور نفسه يقول أنا الأبو، أنا الأب، أنا كيف أحد يرد علي، أنا كلمتي ما تنزل الأرض. ليش حبيبي ما تنزل الأرض؟ تعال نتناقش، نتحاور، ما قلنا تنزل الأرض ولا ما تنزل، لكن أنت مسوي نفسك معصوم. النبي عليه الصلاة والسلام حاور أزواجه وتحاور معهن، وارتفعت أصواتهن عليه، وطالبنه بالنفقة وإلى آخره، حياة بشرية. فلماذا يعني نضع بيننا وبين أبنائنا حواجز؟ نقترب من أبنائنا ونرحمهم ونتلطف في الكلام معهم ونناقشهم ونحاورهم ونعطيهم الفرصة أن يتكلموا. خلي الولد يتكلم، تعال يا حبيبي، تعال اليوم، وين رحتوا اليوم، وين جيتوا، من اللي في المدرسة، ماذا أخذتوا في المدرسة، ماذا فعلتوا كذا، من الذي يمشي معك، من أصحابك، فلان وفلان وفلان. نعم، يعني أحد الآباء يقول لابنه في أول ثانوي، يقول له نادي أصحابك خلهم يجون ونطلع أنا وياكم، نطلع نروح إلى أحد الكافيهات. نعم، أطلع مع هؤلاء الأبناء الصغار، أطلع أتمشى معهم، نادهم أجلس معكم، يعني نخالط الأبناء، نخالطهم، نكسر الحواجز. الأم كذلك تقترب من بنتها. البنت قد يكون عندها مشاكل، قد يكون عندها أفكار، قد تسمع من زميلاتها، تسمع من هنا، يأتيها في جوالها. تقترب الأم من بنتها أكثر وأكثر، تناقشها، تحاورها، تتكلم معها، تعطيها أشياء عن المستقبل، عن الحاضر، عن أشياء من هنا، حلول بعض المشاكل، تثقفها. اليوم ثبت أن بعض البنات تزوجن لا تعرف شيء عن الحياة الزوجية، ما تعرف شيء، ولا تعرف شيء عن المطبخ، ولا تتحمل الزوج يقول لا أبدا، ولا تتحمل أن تصبر عن شيء. وهذه مشكلة. بعض الآباء اليوم يظن أن التربية أنك تدلع أولادك. أبشر حبيبي، اللي تبي يجي. أيوة حبيبتي، البنية هذه مدلعة أكثر. أي نعم،
ما يقول لها لا، هذه تغشها، هذه والله أنك تغشها. فلذلك هذه عندما تكبر وتتزوج تكون زوجة فاشلة، زوجة فاشلة ما تتحمل أبدا. موضوع التربية هذا موضوع طويل، لكن المقصود أيها الأحبة نقترب من أبنائنا أكثر وأكثر.